قال ابن أب واسمه محمد الله في كل الأمور أحمد مصليا على الرسول المنتقى وآله وصحبه ذوي التقى وبعد فالقصد بذا المنظوم تسيل منثور ابن آل الرومي لمن أراد حفظه وعسرا عليه أن يحفظ ما قد نثرا. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ودون دموتشي إن أهتوتشي إن شاء الله بزاريو كفلا جزياتشين دقمو 48 ክፍላችን ምን አይበት ነው የሚሆነው። ባለፈው ባቡል ሙብተዳ ወል ኸበር ነበርኩማን ነበር። ኢንሻአላህ የሚቀጥሉ ትምህርቶች ላይ ደግሞ የአላህ ፍቃድ ሲሆን ባቡል ሙብተዳ ኸበር ተጨረስን በኋላ ወደ ኢራብ ነው የምንመለሰው። አሁን መትኑ ማብራሪያውን ገፋ እናርገው ከማለት የተነሳ ነው። طيب قال المصنف رحمه الله وإن فتحت النطق باسم مبتدا فارفعه والأخبار عنه أبدا تقول من ذلك زيد عاقل والصلح خير والأمير عادل إلى باب المبتدا والخبر يبال عليه. طبعا هو اللي عندما نناقره مصنفه رحمه الله متن ملحات الإعراب يلون باب بلنا، لكن طبعا وديفيت من ناقره وناقر يقد يسكد الباب مهون مالتنا بيت سلونا نوسيته لكنه فعله في شرحه بلنا. طيب مبتدأنا خبر نو من ناقره النص بزو جزي عند رأس لاي نو ميتكاسوت. مبتدأنا خبر عند رأس لاي نو ميتكاسوت. لماذا؟ لأنهما متلازمان. مبتدأنا خبر باند لاي نو ميمتوت. إذا وجدت مبتدأ ذكر له هنا خبر خلاص. الله نور السماوات والأرض. الله مبتدأ نور خبر. زيد قائم مبتدأنا خبر. محمد نبينا مبتدأنا خبر. الله ربنا ومحمد نبينا مبتدأنا خبر. إذن مبتدأ مع خبر. محمد رسول الله خلاص. محمد مبتدأ رسول خبر. سلازي لازينو خبر مبتدأ ملازم قطعا. نجر كن مبتدأ عندندي يالا خبر لمتى يجلال عندندي يالا خبر لمتى يجلال واضح. عندندي نبيهن ولا يكثر. فلذلك يقولون في تعريف المبتدأ سيجلسوت انتهلالو المبتدأ هو الاسم المجرد عن العوامل الداخلة عليها مخبرا عنه. أيه سمنو عن المجرد نسأي هنا هو الاسم المرفوع المجرد عن العوامل اللفظية بلفظ ميمتو عاملوش يلبتم ابتداء يلبت لمالتنا. طيب ثم مخبرا به خبر يالو هنا إلى أو وصف مكتفا به بالمرفوع ويم وصف هنا المبتدا رافعا لمكتفا به عن الخبر. خبرا تم يبقى كهنا نجر هنا النجر رفع أدرجو. أيه وصفنا يرفع اسما سمن رفع رجال وذلك الاسم يا مرفوع هنا اسم كاف عن أن يكون له خبر يميمت لك هنا يميبقى قاي هنا بمعنى انه لا يحتاج للخبر. خبر يفلقم مالك. واضح يا جماعه؟ خير. اذا بيان نقر المبتدا ينقسم ايش الى قسمين. مبتدا له خبر وهو الكثير في كلام العرب ومبتدا له ساد مسد الخبر وهو قليل او دون الاول كما جمروا زق عليه هنا. هذا هو المبتدا. خبر بلو مالت دمه هو الاسم المرفوع المسند إليه بلا لجاجرما هو الجزء المتمم للفائدة. يعني إلا عرفت نقروا أكلنا متمم للفائدة بمعنى أنه يتمم الفائدة. يعني عرفت نقروا ملكته انديالك يمي درقو السو يبالال. طبعا يكون هذا مع مبتدأ غير وصف الذي ذكرناه. مع مبتدأ قارم هنونو دمو هنا من نرف لما دنو نفاعل نائب الفاعل لما وطأتنا يقولوا مكنياتهم نص متمم الفائدة ناتشو لكن مع فعل ناتشو
مع مبتدأ سلالهم مع مبتدأ غير وصف الذي ذكرناه أو غير وصف المذكور بلن بزينا موالو على أنبن خير قال المصنف رحمه الله وإن فتحت النطق نققرهنكو بالتكفت باسم باسمكو بالتكفت مبتدأ بهون اسم اصطلاحا نققرهن بالتكفتو فارفعه رفع تارقوا عليه مبتدأ ما حكمه هنا ونقر يمبتدأ حكم من دنو حكم المبتدأ يمبتدأ حكمكو هو رفع نويالا لأنه قال وإن فتحت النطق باسم مبتدأ فارفعه والأخبار خبرتشن من دزاو رفع تارقاتشو الله عنه سلام مبتدأ أبدا هو اللي رفع تارقاتشو الله إلى جميل قوله إن فتحت النطق باسم مبتدأ بهون اسم نققرهم بالتكفت على معنى هذا أن مبتدأ يكون في أول الكلام مكنياتهم ينققر مكفجة مجمر يسونه مالت مجمر يانو مالتكم واضح؟ إيه بايهون وليس بلازم نعم الأصل هكذا الأصل أن يتقدم المبتدأ عن الخبر كخبر مبتدأ قدمونه وميمتاه واضح؟ سلازي أصله هنا لكنه ربما يتأخر عندما يتأخر يشلال إما جوازا وإما وجوبا كما سيأتي وقدم الأخبار إلى الرسول في من يوم هنا فلذلك الزلاي وإن فتحت مالت أصل إنه ينقرني له ربما يعترضه معترضا بأن هذا الكلام يوهم بأن المبتدأ لا يكون إلا في أول الكلام يميل نقر ويم شرطنا ويميل لياسيس يشلال لا فنقول إنما يشير إلى ما هو أصل للمبتدأ يمبتدأ أصله هنا الأصل في المبتدأ أن يتقدم عن الخبر ويجوز أن يتأخر أحيانا هذا المقصود تفلقوا إيه هنا خير باسم مبتدأ باسم سيل كما ذكرنا في التعريف فعل مبتدأ هنا وكذلك الحرف مبتدأ هنا سم بشارع هنا مثلا ضرب هذا لا يكون أبدا مبتدأ أبدا كذلك من حرف نات أشي بفصل مبتدأ تناتشل إلا إذا قصد لفظ الفعل ولفظ الحرف أو من البات فعله لفظه كتفلق حرف لفظه كتفلق يمكن أن يكون مبتدأ فمثلا أقول من حرف جر مبتدأ انتهى واضح ضرب فعل ماضي ضرب مبتدأ أنتم معي يا جماعة ضرب مبتدأ لأنه قصد لفظه فأصبح اسما لفظه ስለተፈለገ ቃሉ ስለተፈለገ ቀጥታ ትርጉም መታ የሚባል ነገር የለም ስለዚህ ምን أصبح ايش اسما ስም ሆኗል ማለት واضح خير طيب باسمين ሲል እሱን ያወጣል باسمين مفرد طبعا ቀጥታ مفرد ነው የሚሆነው الجملة لا يكون مبتدأ أو هذا الاسم ربما يكون صريحا وربما يكون مؤولا صريح ሊሆን ይችላል مؤول ሊሆን ይችላል صريح ማለት الله نور السماوات والأرض الآن اسمه صريح بدون شك هذا لمده قلت هنا اسمه خير مؤول مالت دقمو هو في الظاهر بقطتا ستايو ليس اسما لكنه يؤول إلى الاسم كما في قول الله جل وعلا أن تصوموا خير لكم أن تصوموا خير لكم صيامكم أو صومكم إبادة وكما في قوله تعالى ومن آياته أنك ترى الأرض هذا مبتدأ رؤيتك الأرض تأول مالا واضح إذن عندما يقول المصنف رحمه الله باسم فهذا الاسم ربما يكون اسما صريحا وربما يكون مؤولا إلى الاسم الصريح هلتم قلت هنا خير فارفعه على إذن حكم المبتدأ الرفع مرفوعاتوች طبعا مناقاቸው ናቸው فاعل አለ ወደፊት ይመጣል ان شاء الله كذلك نائب الفاعل አለ وهذا ايضا سياتي مبتدأ አለ خبر አለ ወደ 7 ናቸው ብለን አጀሩማ ላይ ተምረናል ወደ 10 ገደማ የሚደርሱበት አጋጣሚም አለ وان كان البعض يدخل تحت البعض አንዱን የሚያቀፈው እንኳን ቢሆን ለማንኛውም حكم المبتدأ ما هو حكم المبتدأ ምንድነው ብትባሉ قل انه الرفع خلاص رفعنا منها ذلك الرفع ربما يكون بالضمة وربما يكون بالواو وربما يكون بالالف ولا يكون بالنون ولا يكون ايش بالنون مثلا
زيد قائم أهون مبتدأ بضمان الزيدان قائمان بألفنا رفع تقدس الزيدون قائمون بالواو من لما تفلق مسألة مبتدأ حكم رفع نوسيبان علامة رفعه ويضمّا وي ألف وي واو علامة الرفع طبعا تقوى جالة أجر ما بدنا نقرأها إن شاء الله خير. وأما النون فلا لماذا؟ لأن النون إنما تكون علامة للرفع في الأفعال الخمسة والفعل قلنا لا يكون إيش مبتدأ أصلا في اللي ما يهون بلد فلذلك علامة الرفع إيه. طيب اتفقوا على كون المبتدأ مرفوعا المبتدأ مرفوع بمهونه من مشكلتك اللهم لكن ما هو رافعه؟ رافع درجه ما أنه رافع درجه ما أنه ذكرنا في التعريف سنابرار ديفينيشن لا من درنا يالله هو الاسم المرفوع المجرد المرفوع حكم بيهونم من ياسكبان شكرا. طيب المجرد عن العوامل اللفظية بلنا العدد المجرد عن العوامل إيش اللفظية خير. سلازي عامل اللفظية اللهم مالت من دونه عامل معنوية له وهو الابتداء ابتداء يبالغ الابتداء هو أن تجعل الاسم أولا لتخبر عنه ابتداء مالته أن نسم مجمرة ليتارقوا الله لتأتي له بالخبر خبر لتعمد عدلت مالنا زيد الآن ابتدأت به في ابتداء فهذه الابتداء هي التي رفعت المبتدأ كما قال ابن مالك في ألفيته رحمه الله ورفعوا المبتدأ بالابتداء كذاك رفع خبر بالمبتدأ إلى هذا مذهب البصريين رحمة الله على الجميع خير. سلازم رفع يدرجوا ما أنه ابتداء هذا قول هي عندنياو نذكراتهم. القول الثاني ሁለተኛው خبر ومبتدأ رفع يدرجوا ይላል خبر مبتدأ رفع ያደረጉት بمعنى مبتدأ خبر رفع ያደረጋል خبر ደግሞ مبتدأ ተራፋዓ ማለት ነው በሌላ አነጋገር القول الاول እኮ مبتدأ ابتداء ሰራችሁ خبርን ደግሞ مبتدأ ነው የሚሰራው لأن هو قال ورفع مبتدأ بالابتداء كذاك رفع خبر ايش بالمبتدأ الخبر مرفوع بالمبتدأ والمبتدأ مرفوع بالابتداء ولتنياو ግን ተራፋዓ ነው المبتدأ رفع الخبر والخبر رفع ايش الخبر رفع المبتدأ ተራፋዓ ብለው ይገልጹታል ይሄ ነው ሌሎችም ቀውሎች አሉ ኢንሻአላህ ካፍታ በኋላ እንጠቅሳቸዋለን السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قال ابن أب واسمه محمد الله في كل الأمور أحمد مصليا على الرسول المنتقى وآله وصحبه ذوي التقى وبعد فالقصد بذا المنظوم تسهيل منثور ابن آل الرومي لمن أراد حفظه وعسرا عليه أن يحفظ ما قد نثرا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خبر مبتدأ رفع رجال مبتدأ خبر رفع رجال هي ولتنيو قولنا بنلا ترافع مالتنا. القول الثالث سوستنيو قول دغمو المبتدأ رفع بالابتداء مبتدأ بابتداء رفع تدرجوا ثم الابتداء والمبتدأ ابتداء أن مبتدأ باند لا هنا خبر رفع درجوا من القولات. القول الرابع أرادتنيو كهونا دغمو إن الابتداء رفعت كليهما ሁለቱንም የሰራችው ابتداء ናት مبتداውንም خبرንም رفع درجاتشو صانات የሚል قول አለ كم أقوال إذن 4 أقوال. إذن عندما يقول المصنف فارفعه رفع درجاو سهل لا خلاف في كونه مرفوعا مبتدا مرفوع بمهونو ጭቅጭቅ የለም خلافه يتقانو كالكኝ الأقوال قائلوቹ ላይ ነው ذكرنا 4 الأقوال تزيج تارات ሁሉ راجح ብለው የሚወስዱት القول الأول ነው وهو ما ذكره ابن مالك رحمه الله وهو مذهب البصريين رحمة الله تعالى عليهم وهو من دنو أن المبتدأ مرفوع بالابتداء وأن الخبر مرفوع إيش بالمبتدأ نو خير فارفعه رفع تارقوال انجدي حكم ناوك والأخبار خبر وچنم شوف ما حكم الخبر يا خبر حكم من دنو بالتبان قول إنه الرفع مثل المبتدأ كمرفوعات لازم يكتر لكم
لك عند مبتدا مرفوع هنا لأنه والأخبار يالون لب بالو جمع خبر أخبار جمع على وزن أفعال كسبب أسباب بطل أبطال لم يبالون فعل أفعال يا جماعة القلة أفعيلة أفعول ثم فعله ثم تاء أفعال جمع قلة خير يهجم من يادرغناو خبر بزلهم يشلالو يشير إلى جواز تعدد الخبر لمبتدأ واحد لأند مبتدأ بزو خبروች ሊመጡለት ይችላሉ የሚለውን ጥቆማ ለማድረግ ነው قال ربنا جل جلاله وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد ذو العرش المجيد فعال لما يريد آية وهو مبتدا وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال أمست خبرات المجيد بالو قرانا طبعا المجيد معله خير إذا الخبر يتعدد نعم يتعدد للمصنف هنا ماذا قال والأخبار أيه وأخبروا باثنين أو بأكثر عن واحد كهم سرات شعراء يقول ابن مالك رحمه الله في ألفيته إذا الخبر يتعدد نعم يتعدد مطلقا نعم مطلقا عند الجميع مطلقا مالت من جنو عند أكثر النحويين من مالتنا متفق بهن مختلف بهن مفرد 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 جملة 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 وي مفرد جملة مفرد جملة مفرد جملة الكل جائز للراجح تكلينيو يهنو سلازي والأخبار ميلو يهنو والأخبار يالتشوا معطوفة على الهاء فارفعه والأخبار فارفع الأخبار مالتنا خبروتشنم رفع تارقاتشوالله مالتنا ترقم واضح يا جماعة خير ضمير لا يستعطف فاصلة يسفلق على النبرموي قبطات أهون فارفعه هائت مفعول بهنات الأخبار معطوف على الهاء مفعول به لا يلم يتعطفه واضح سلازي فاصلة زي قال من المتأم بيبال أي ضميركم يسفلقاو ضمير يسفلقاو ضمير الرفع سيهون معطوف عليه ضمير النصب كونه أيسفلقهم كما هنا تقبابان يا جماعة أيسفلقهم مثل قوله مثلا ضربت أنا وزيد أنا زيقا يسقبال يقدم مكنياتهم معطوف عليه تاؤنو تاؤ دمو ضمير الرفع سلهنا وإن على ضمير رفع متصل عطفت فافصل بالضمير المنفصل وفاصل ما وبلا فصل يرد في النظم فاشيا وضعفه اعتقد إلى ابن مالك رحمة الله عليه سلازي أسفل لقبنه عند إعراب ويم والأخبار مفعول معه لنا رقون شلاله فارفعه رفع تارقوا الله والأخبار كخبروش قاسي هون أي مع كون المبتدئ مصاحبة للخبر مالتنا مفعول معه سيهون بايهون يخبروا حكم من اندهنا التنقر انتبه يخبر حكم الرفع يهون أيتوك مكنياتهم خبروش قاسي هون مبتدأ ورفع أرقنا يالو اجعل المبتدأ مرفوعا مع كونه مصاحبا إيش للأخبار ربما تكون مجرورة ربما تكون منصوبة وربما تكون مرفوعة يعني أبرام هون بتاعنا ميفلقوا حكمه التنقر بس جزء مفعول معه باهر يكون رزين لكن ياو بخارج توقال حكم الخبر كحكم المبتدا مهون جن والأخبار عطف كارجنو يعني حكم تناقر المالك عطف كارج مفعول معه سيهون إن عطف سيدرج المعنى يختلف انتبهوا المعنى يختلف ترجمه يتلاين أول خير وقد روي البيت بالكسر والإخبار بكسر إيش الهمز والإخبار إهم معلّا من مالتنا بزانج زي إخبار هو مصدر أخبار يخبر إخبارا كأكرم يكرم إكراما أفطر يفطر إفطارا سروك على النوم علينا خير جمع دلن بزي جنجدي كذا وهلا فارفعه والإخبار أطلق المصدر وأراد الاسم مفعول المخبر به مالتنا ترجم مفردنا
كن بمصدر يتفلقوا مخبر به نو من لما لا تفلق الخبر يسمى بالمخبر به مخبر به يبقى متشم نتلاقي مسير اسمه مفعول سيبال على حذف والصلانه طبعا به ميلو مبروك قدر مالتين خير طيب ويم አሁን ኢኽባር ባልንበት ወይ መፍዑል معه እናረጋዋለን ወይ ማዕጡፍ እናረጋዋለን ቅድም ሁለት እኮ አርገናል አይደል አራት ሆነ በሏ ወይ አና አውለው والإخبار ما የሚለውን መፍዑል معه እናረግና نلقيه على مصدريته فنقول فارفعه والإخبار عنه ከሱ ከማኻበርህ ጋር أي مع كونك مخبرا له آتيا بالخبر له لسو خبر كما متأته قا تلوالي مفعول معه بيتشانا بزي جيزي ميهون رفع على السلا يسلت لماذا؟ لأن الإخبار إذا أبقيناها على أصلها الذي هو المصدر بزاو بمصدر ترجم كتترجمج لا يتعلق عليها رفع صلاة يعرفون لأن الرفع من صفات ماذا؟ من صفات اللفظ كلفظ يلفظ بحري سلهونه مالد متقبلنا يا جماعه خير فلذلك نقول والإخبار يهون هذا معناته وده امست احتمال ادرين الأخبار ارجن هلت الإخبار بلن بمعنى المخبر به ادرجن هلت بمعنى الإخبار ارجن عند امست اينه احتمال اول عنه ابدا كله كسو خبر يمطه لسته انا له بايهون ازچ لا يهونم كسو ሁሌ خبر ያመጣለት ስንል ኢኽባር ጋር ከተያያዘ خبر ላይ ኢኽባር ብለን አበደን የሚለው ሱጋ ካንጠለጣል ነው ይሄ ከሆነ ምን ይሆናል ትርጉሙ ማለት ነው يلزمه الخبر خبر يلزم اصله نعم እንደዛ ነው ግን አንዳንዴ ሊወቀር ይችላል كما ذكرنا في التعريف في الاول ربما يكون ايش مكتفيا بساد مسد الخبر يبقى ይችላል فرفعه ላይ ከተንጠለጠለ ግን فرفعه ابدا ነው هو اللي مرفوع ومتارجو لا يكون مجرا ولا منصوبا نيالا نعم هذا هو الصحيح وهو الأصل أيضا عندنا من البات بحرف جر زائد لجرر يجلال بحرف جر زائد بحسبك درهم حسبك درهم إيه حرف جر زائد نو ولا يعتبر مثالون هلال تقول من ذلك أهون كاسالفنو مثالون بتملكته من ذلك المذكور قائدون هجون طبقه مندنا رفع المبتدا كذلك رفع ايش الخبر كسكسن قاعدون هجون طبقه እኮ ትላለህ زيد عاقل ትላለህ زيد ምንድነው مبتدا عاقل خبر والصلح خير ይሄም እንደዛው زيد عقلኛ ነው والصلح خير ማንኛውም የእርቅ አይነት ደግሞ خير ነው خلاص خير نعم خير والامير عادل ንጉሱ ደግሞ ፍትሃዊ ነው ጥሩ ሰው ነው الامير ايش عادل ነው ይላል ምሳሌ ደጋገመ ልብ ካላችሁት ከረር አንደኛ زيدون عاقل አለ ሁለተኛ صلح خيرون አለ ሶስተኛ الامير عادل አለ اذا كنتم نظرتم الى الخبر خبرنا አይታችሁት ከሆነ ሁሉም ላይ مشتق ነው عامل عاقل خير عادل كلها مشتقه كلهم مشتقوش نعم بمعنى انها لم تكن ايش جامده አይደለም مبتداውን ተመልከቱ زيد المعرفه بالعالميه والصلح المعرف بال الجنسيه الامير المعرف بال العهديه አድርጉት እንዲለይ ማለት ነው ስለዚህ خبሩ مشتق ብቻ ነው ይመስላል مبتداውን ግን ተንዊዕ ሲያረጋው ربما يكون جامدا اسما للذات كزيد وربما يكون جامدا اسما للمعنى كالصلح وربما يكون نكرة يكون ايش نكرة لكنه دخلت عليه المعرفة العهدية الأمير ስለዚህ تعدد المثال ጠቀሜታው አንዱ ይሄ ነው ሁለተኛ أشار إلى كون المبتدأ معرفة مبتدا معرفه ነው የሚሆነው يا جماعه واضح المبتدا لا يكون نكره مجمرا ديفينيشنو ላይ ለሁለት ከፍለናል المبتدا مبتدا له خبر ومبتدا ليس له خبر خبر ያለው مبتدا አለ خبر የሌለው مبتدا አለ خبر ያለው مبتدا ሁሌም ምንድነው ማዕሪፋ ነው የሚሆነው አንዳንዴ ነኪራ ቢሆን በሙሳዊግ ነው
يعني مبتدا እንደሆን የሚፈቅዱ ነገሮችን ተጠቅሞ እንጂ አለበለዚያ አይሆን አሁንም እዚህ ጋር ምሳሌው ዘይዱን ሙብተዳ الصلح مبتدا الامر مبتدا ማን ነው ማዕሪፋ ሲያረጋቸው ሻት ይላል كما قال ابن مالك رحمه الله ولا يجوز الابتداء بالنكره ما لم تفيدك عند زيد النمره ايه زقنوا النكره لا رجل قائم غلط እኮ ነው ሄደርክ تعرفون رجل قائم لا يجوز لماذا لان كلمه رجل نكره كلمه رجل نكره لابد من وجود ايش المسوغ ነገሮች አሉ እነዛ ከለሉ ሊሆን አይችልም اذا الغالب في المبتدا ان يكون ماذا معرفه የሚሆን او ነው احيانا يكون نكره بمسوغ ታስታውሱ ከሆነ اجرما اعراب ላይ እንዲህ ብለን ነበር ولا ادري هل تذكرون لما تذكرون واقسامه ثلاثه اسم وفعل اسم ያለው اعراب አራት اعراب አለው ተሰብሰላችሁ ኢንሻአላህ كاراتو عندنا مبتدا ነው ምን ብለናል وسوغ الابتداء بالنكره ماذا التفصيل عند مسوغ ነው ስለዚህ مسوغ ከሌለው ሊሆን አይችልም مسوغ የሚባሉ ነገሮች በጣም በርካታዎች ናቸው ከዛ ውስጥ صفه كما في قوله تعالى ولا عبد مؤمن خير ايه ولا عبد مؤمن عبد هذا نكره لكنه وصف ايش بالايمان مؤمن عليك ايه ولا امه مؤمنة وهذا أيضا مثله صفة نعت نجاري هنا خير كذلك التفصيل كما تقدم تفصيل من رزيون تفصيل مالت مزرزر لزيهم انه يسموني علون من الدرجنا تفصيل انه تسويه درجه وتبابل لكم كذلك الإضافة إلى النكرات 5 صلوات كتبهن الله 5 صلوات مبتدا هنا አሁን لانه ضيف الى النكره ወደ ማዕሪፋ ከሆነ ማዕሪፋ ስለሆነና ሌሎችም አሉና ሙብተዳ ማዕሪፋ ነው የሚሆነው የሚለውን ጥቆማ አድርጎናል መትኑ ማለት ነው وإلى لقاء آخر فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته قال ابن أب واسمه محمد الله في كل الأمور أحمد مصليا على الرسول المنتقى وآله وصحبه ذوي التقى وبعد فالقصد بذا المنظوم تسهيل منثور ابن آل الرومي لمن أراد حفظه وعسر عليه أن يحفظ ما قد نثر